صحافة زيكو، الفرق ما بين ارضية الملاعب ديال المغرب والارضيات الملاعب اللي قلتوا ننظموا فيها la Coupe d'Afrique وحنا وحنا وحنا. شوفوا الفرق، ارضية الملاعب ديال المغرب. عصام الشوالي البارح منبهر، ارضية زربيه. وماشي غير هذه، كلش الملاعب في المغرب عندهم ارضية جميله، ملعب وجده، بركان، الدار البيضاء، المهم ارضيات كاملين جميل. علاش؟ لانهم ايادي مغربية ويخدموا بشركات مغربيه، وهذه شحال هما عندهم الملاعب ديالهم كل شيء tapis في فين ما في مركز تدريب، في اي حاجه. حنا المشكل ديالنا ها هما الارضيات، ما كان والو. تفضحنا في الصيف، كلشي الملاعب تشوهوا، كلشي الملاعب تحرقوا، كلشي الملاعب بقات في الحيطان. صحاب لك المشكل ديال صحافة زيكو وبعض الاشخاص اللي ما يفهموش، صحاب لهم الحيطان وهذاك التخربيق هو الصح. لا، الصح هو البنية التحتية ديال ارضية الملاعب، طرقات، الفنادق. الفندق اللي راه فيه تونس اللي كان فيه في جديدة، روحوا شوفوه، روحوا عند تونس، روحوا عند تونس، دخلوا الاتحادية ديال تونس وتشوفوا. علاش ما ترضاوش؟ هذه هي الحقيقة. فنادق، الملاعب، في الأرضيات، في البنية التحتية، في كل شيء المغرب متفوق علينا، بغيت ولا كرهت. هذه حقيقة خصكم تستعرفوا بها. في هاد الحوايج البارح أنا من تفرجت في هذيك المقابلة ديال تونس مع غامبيا، كرة بالعمي طاق تمشي direct، الملعب مطرطق. وكان عندهم الصيف المغرب ولا ما كانش عندهم الصيف؟ واش المغرب كان فيه الصيف ولا ما كان الصيف؟ الا ما كان الصيف هذيك حاجة اخرى. كان عندهم الصيف، كان عندهم الحرارة، كان عندهم كلشي، ولكن هما عندهم ناس يخدموا يبدلوا العشب في الصيف، ما يخليوهش يتحرق، يبدلوه قبل الصيف ويعطيوه الحق ديالو، الدواء ديالو، التخربيق ديالو، و après يخدم جبرو طالع. وعلى بالكم بان البطولات في المغرب كملات، وعطاوهم ما شاء الله، داروا بطوله سميتها التميز، داروا جوج بطوله اخرى راه باديه عندهم. وتقول لي انت الملاعب ما عندهمش، والملاعب راهم يخدموهم. تخيل انت الملعب ديال الرباط غادي نولي الملعب ديال الرباط راه قريب يكملوه، طنجه كلشي خدامين فيهم، كلشي فيهم الخدمة، ومع ذلك البطولة عندهم marche ما شاء الله وما توقفش. احنا درنا جوج ملاعب فضحتوا العالم، احنا وخرجتوا لنا ومنا وطاطات وتقار راسك ومنا ساعة ما كاين والو. ارضية الميدان كلشي تحرقت، ارضية الميدان وحده ما صالحاش. المنتخب رفدوه حطوه في وهران، عاود غادي ينقلوه من وهران يحطوه في عنابه، لانه وهران عاد ما بقاش صالح. قال لك لا لوطيل تما فيه المشاكل والجمهور هجم عليهم والناس ما نعستش مليح. شفتوا الفرق كيفاش؟ شفتوا الفرق كيفاش؟ هذا هو الفرق. انا من نتفرج لها ما شاء الله احسن شوفوا واش الارضية ديال الجديدة هذيك ديال البارح احسن من ارضية ديال في اوروبا. كاين ارضية في اوروبا والله ما يوصلوها، ارضية كي دايرة، ارضية ميدان tapis زربيه. تجي نتايا تقارن راسك تقول لهم انا وانا، روحوا للاتحاديه التونسية راه داتكم البنية التحتية، روحوا تعلموا شوية، تعلموا، ما تقعدوش في les pages تعاندوا بالكذب، ما تقعدوش تعاندوا بالكذب، ما تقعدوش تعطيونا شي chiffres 90% باش ربح. عاودتي خليونا راه عيب، عيب هادشي اللي كاين، عيب. راه كلشي تفضح، كلشي تفضح، لانه ما عندناش حاجة حقيقية. حتى المدارس اللي نداروا فيهم هذاك ال vote والتخربيق مدارس طايبه، نهضروا على logique، مدارس طايبه، طابله مشوهة. هذه هي الحقيقة اللي بغيتو تفهموها غادي نفهمها لكم. الملاعب تقولوا الملاعب مغطيين وعندنا والحيطان، ايوا ولتحت فاش غادي نلعب؟ فاش غادي نلعب؟ لا في التراب. ياك المغرب ما شاء الله ملعب صغير 15,000 بركات عليهم، ديال الفريق ديال الجديدة ديال الفرقة ديالو، ارضية الملعب tapis، ما يصرالوش مشكل. الملاعب الاخرين ما شاء الله عاود ديال بركان حتى هو 15,000 ولا 20,000 je crois شحال هكاك، ارضية الميدان tapis. وجده كذلك ارضية الميدان tapis، راه وجده غادي يلعب فيها عاد المنتخب المغربي deux matchs. ناس عندها، الناس تعرف تخدم، والناس تعرف تلعب، والناس تعرف دير الملاعب، والناس والناس والناس، والايادي المغربية هما راهم يخدموا هذوك الملاعب الجداد، وراهم يخدموا ملعب اكادير. ملعب اكادير شفتوه انا نخلعت من برا، طحنوه من برا، طحنوه، راهم يوجدوه la Coupe d'Afrique. ملعب فاس طحنوه، ملعب الدار البيضاء ديال محمد الخامس طحنوه. كيفاش يعني؟ الناس راه خدامه، ملاعب التداريب فين غادي يدربوا المنتخبات الافريقيه، كلشي غادي تكون زربيه. نتوما جايين تقارن راسك، تقول لهم لا وتضحك عليهم في التيك توك، ولا وحنا درنا وحنا تشنا والملعب محروق. راه هذه خصكم تستعرفوا، متفوقين علينا المغاربه، متفوقين علينا في الخدمه، في كل شيء متفوقين علينا. ما نخدموش حنا، ما نخدموش الملاعب ولا نخدموا اي حاجه، ما نخدموهاش. تا هذيك القضية اللي نشرطوها ديال الزليج، وحنا ما كانش كذبوا على الناس، ما كانش الزليج، ما كانش حتى حاجة ما تنخدم. علاش باغيين تكذبوا في السوشيال ميديا ونتاعنا وباغيين تبدلوا تاريخ وباغيين تردوا تاريخ؟ ما كانش، ما تعرفش. هذه راه حقيقه، هذه ماشي كذب، هذه راه حقيقه، هذا هو الواقع. انت الا راك تكذب ومتيق الكذبه، انا نهضر الواقع، انا نهضر الصراحه، انا ما نكذبش، انا ما تابعت حتى لواحد، انا ما تعطينيش، انا بنمشي نكذب على واحد الحاجة اللي ماشي ديالك، ماشي ديالك وديالك ديالك. خدم بديالك وطور من هذاك الشيء اللي عندك، باركات عليك. ما تنقش لواحد الحاجة اللي ماشي ديالك، بحال الملاعب ماشي ديالنا، جبنا الشينوا خدمتهم، الكازو عاود خصنا نمشيو نجيبو الشينوا تبقى مقابله. هذا هو، هذه هي الحقيقة. يعني جبنا الشينوا خدمة الحيطان، والكازو شكون اللي خدمه؟ والحيطان جبنا فيهم 20 عام. مو الملعب ديال المغرب راه قرب يكمل، عنده في عام وشي حاجة. يعني باش تعرفوا الفرق في الناس اللي يخدموا. هذه مغربية ما شاء الله مطوره، تخدم النهار ويخدموا الليل. على بالكم راهم يخدموا النهار والليل هناهم باش يجهزوا هذيك التحفة للناس، باش العالم يشوف كيفاش هاد الدولة خدمت terrain في ظرف عام وشي حاجة، عام ونص كان واجد. شفت كيفاش الفرق؟ تجي نتايا تقارن راسك بواحد الدولة اللي خدامه ولادها يتعبوا ويتقاتلوا باش يشرفوا بلادهم، وانت تجي للسوشيال ميديا سالا احنا احسن بيكم. باش انت احسن بيهم؟ باش بال gazon طايب نحرق. نهضروا la logique في كرة القدم ولا نهضروا la logique في مجتمع، اي حاجة راه نهضروا الصراحة. هما يخدموا، انت ما تخدمش، انت قاعد تاكل وتشرب وتمشي صافي السلام عليكم. mais هو يخدم لك في الملعب، يخدم خارج الملعب، يديروا البنايات بيديهم، هما ما يجيبوش الشركات من برا، هما ما يجيبوش الشركات من برا. روح للمغرب واش جبر شي شركة تركيه ولا شركة صينية تخدم؟ لا، ها هما شركات مغربية عندهم قوام، ما شاء الله عليهم، ايادي مغربية والسلام عليكم وطحن. المهم نتمناو ندخلوا في هذا الموضوع ديال المنتخب المغربي ديال الفوتسال اللي عنده مقابله وديه اليوم، وان شاء الله نتمناو له ان شاء الله التوفيق، لانه كاس العالم قربت وغادي تكون الانطلاقة ديالها قريبه، كاس العالم ديال الفوتسال. وكاين المنتخب المغربي عنده نهار 16 في الشهر يمكن المقابلة الاولى. نتمنى ولد كيك ينجح ويجيب كاس العالم، لانه تكون الاولى في التاريخ، يعني في افريقيا وفي كل شيء، لانه عنده منتخب عالمي. وهذه صراحة تقال. كاين عاود العشية المنتخب المغربي مع 8 قريب درك، مع 8 مع 9 ديالنا هنا مع ليسوتو، ونتمناو الركراكي يصحح الاخطاء ديالو ديال اللي فاتت، وحنا مع مواصلة الركراكي الى كاس العالم 2030. انا راني نهضر la logique ديال كره القدم. علاش كاين الناس اللي تنتقد باش تنتقد وصافي، كاين ناس عندها خلفيات، كاين ناس باغية تجري عليه باش تجيب واحد ديالهم. لانه شوف كاين حوايج اللي تبعتهم انا في هذا السوشيال ميديا هاد الايامات، يعني بزاف من الحقد. سيد بغى يهجم، هجم شجع الربعه، دافع، قلت علاش دافع؟ يعني راه كاين حاجة تما، كاينه حاجة، يعني هذا غير هاد الجنوقات كاينه حاجة تما، ماشي ما تقوليش انا tactique مو وخان تخيغ مو، لا كاينه حاجة anormale في هذاك الشيء هذاك كامل. المهم نتمنى له التوفيق ان شاء الله الاشياء، واليوم كان يربح ب5، اليوم غادي يربح ب5 ولا 6 ان شاء الله. ينتقدوه. اليوم غادي يضرب ليسوتو ب5 ولا 6. يقول فريق ضعيف ليسوتو. ما يتقارنش. هذه هي الدنيا. يلا السلام عليكم، تهلاو في راسكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله.